المشاهد الثلاثه بتوع الجزائر دول بطلهم واحد هو جمال ولد عباس، جزائريين يعرفوه كويس، الامين العام لجبهه التحرير الوطني في الجزائر، لا مؤاخذه. لما اتسال على الرئيس الجزائري بوتفليقه قال كده: الامين العام في حاله ما اذا ما ترشحش الرئيس واقترح شخصيه اخرى، ما موقف الحزب؟ اكيد جاوك بآية، جاوك آية. بسم الله الرحمن الرحيم: أطيع الله وأطيع الرسول هو أول أمر منكم. تعرفوا هذه الآية ولا ما تعرفوها؟ أطيع الله وأطيع الرسول وأول أمر منكم. شكون هو أمر منكم؟ هو الرئيس. كي يقول أنا نطبق. جمال ايه؟ جمال ولد عباس برهامي. قال لك قول الامر. مين قول الامر؟ هو الرئيس. موضوع بسيط يا جماعه. الدين بيقول ايه يا جماعه؟ موضوع بسيط. لسه هيفكر يجاوب. الدين بيقول ايه؟ والدين بيقول ايه؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. اقعد. مش محتاجه حاجه يعني. امضي يا ابو العيلي. الموضوع سهل يا جماعه. ما كانتش دي اللقطه الوحيده لجمال ولد عباس، الراجل المتدين الورع ده. فاكرين لقطته القديمه؟ مش مهم نفكركم بيها النهارده. كان ليه لقطه تانية كده بتاع واطيعوا الله واطيعوا الرسول. كان في واحد حب يناقشه، يعترض على بعض من كلامه خلال المؤتمر بيتكلم فيه جمال ولد عباس. قلت ما تتكلمش ولا اسكت. سمعوني مليح. لي أكثر من كارثة. أنا بكيت على الشريف. اسكت! اطلب اسكت. يا فصل اخرس اخرس اخرس. طلعت اسكت واطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر. يا انا وانا يا ابني هنا انا اولي الامر. اخرس خالص. والله لو ما سكت لا جنح الوبرك. اسكت اسكت. طلعوه بره، طلعوه بره. لا مكان في الوطن. قال له قال له اتكلموا وقولوا. فاكرين القصيده بتاعت احمد مطر؟ قال له واين صاحبي حسن؟ انا عايز اقول لك الدواء والاكل والشرب، وعايز اسال صاحبي حسن بتاع السنه اللي فاتت. اطلع بره.